البنات، شوفوا، انا اليوم نازله للمغرب وما قايله لهم لي الدار حتى شي حاجه. انا دابا في المطار، 3 اقسم هادشي نتاع الصباح. المهم بوكيت الطيارة بكري باش نوصل قبل لا يفيقوا من النعاس، باش ما يبقاوش يصونيو عليا: الو، علاش ما كتجاوبيش؟ بدا يعيقوا بيا. المهم دعوا ليا بالتوفيق. عرفتوا راه كنترعد، قلبي كيترعد ليا، تحمست. الحمد لله كلشي داز بخير وعلى خير، ما قلبوني ما. المهم داكشي اللي جبت معايا ما فرتت ما حتى حاجه. دابا غادي نرجع ال staff ديالي لبلاصه. عرفتوا هاد الشكاره تاع 10 كيلو، ما نعاودش لكم اش تندير فيها. قربت بنادم تهزو فيها. المشكلة الكبيرة هي une fois كنحل كنخوي داكشي زعما اللي خصني نخويه، فاش تنبي نرجعو ما كنعرفش باقي خصني نعاود نخوي، خصني نعاود نخوي الشكاره كامله. مشكلة دابا ما عرفتش اش ندير. بغيت ندير لكم ال outfit ديالي تاع الصباح مع في المطار، ولكن انا ما مسالياش. اخوتي سمحوا لي، je suis occupée، mode avion. هاجي انا هنايا. يلا الله يعاونكم البنات. الحمد لله كلشي داز بخير على خير، دزت مزيان. انا اخيب حاجة عندي هي une fois فاش تنكون هازه معايا اسميتو بحال هكا sac à dos ولا شي حاجة وتنكون مدكساه مزيان، فاش يقولوا لي راه تيحلوه وتيبيعوا عاوتاني خصني نرجع داكشي. المهم الحمد لله ما قلبوني ما حتى شي حاجه، كلشي داز بخير على خير. انا دابا في duty free، عرفتو تك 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 تك، قلبي كيضرب كيضرب كيضرب. الحمد لله والشكر لله. المهم انا مشيت لل duty free، تقضيت داكشي اللي فيه خصني. ناري يا البنات، كنموت بالضحك. اللي شافني قبل ما ندخل لهنا عرفتي نخليو عاد نقولوا ربي غادي يشتتوا لي هاد ال sac هذا jamais يرجعوا ليا. ايوا صافي، دابا une fois كندوز من تما كنتنفس. اوف، نمشي نشوف فين بلاصة دابا فين. عرفتو بكثرت ما المطار عامر، بغيت نمشي نتقطع شي حاجة ما لقيتش كي نجي نتقطع لان الصف بزاف. عرفتي راه من الصباح وانا غادية جاية تنقول بالناقص كاع حتى نخشي التليفون هكا في وجهي. المهم خليكم معايا. المهم مشيت انا ل prêt-à-manger باش نتقطع ما ناكل. هاني شاده la queue، عرفتو راه واحد الصف راه ما نعاودش لكم شحال عامر، يمكن شاورة ديال بزاف. بنات تحل ال gate، يلا غتبقاو غاديين معايا دقه دقه. عرفتي انا دابا خصني نغني ديك الاغنية نتاع جنات نتاع دقه دقه. شوفوا هرمون السعاده، والله ما تخيلوش هاد الفرحة ديالي. انا ماما شي نهار نسكت لها القلب، وحق الله تقول لي لا باقيش ديري بحال هاد المفاجات، لا باقيش ديري تدخلي. مسكينه تيتصاحبوا مع كاع عجبني، ولكن ما قديتش. يعني جيت ندوز السعاده. انا فرحانه، نطلع على الطياره، طلعت الطياره. Morning. خلي بديت نفرح. المهم انا وصلت بالسلامة والعافيه. يلا اجيو تشوفوا معايا. المهم هما صحابي اللي تلكاو ليا مع الوالد فراس بابا. ايوا دابا اجي اليوم تعيشوا معنا الرعب. اليوم اجي نفيقهم مساكن من النعاس. يلا عشان بغيت تصدموا، surtout ماما واختي ما قلتش ليهم والو والو والو. يلا بسم الله، دخل التريمه وينتي على مشيشه. امل، امل. امل، يانيس، حجيبه، السلام عليكم. شوف شوف كاع ساكت يجري ولا شي ياخذها. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ ماما هي اللي قالت لك شتي انت، قالت لك كتكتبي. ناري انا مشيت تحبني، واش نحلم؟ امل، يانيس، حجيبه. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ ماما هي اللي قلت لك. عليكم يا ولاد الحرام نتوما، فاتوا لي قلبي، ما نعست ما شوف.